بسم الله السلام عليكم. Donc inchallah غنبداو troisième exercice في la série ديالنا. Bien. Donc l'exercice 3 bien sûr عنده علاقة مع les structures. Bien. Donc définir une structure de données metadate permettant de représenter une date au format GG MM AAA. Écrire un programme permettant de lire de date et d'afficher sur l'écran la plus récente. Bien. Donc سنطلب مني انني bien sûr définir واحد structure. Après déclarer واحد deux variables de type date يعني de type structure. Après tout simplement afficher شكون اللي احدث فيهم récente c'est-à-dire اللي جديده فيهم او الاحدث. اوكي بيان. دونك نبداو على بركه الله نمشيو للبروغرام ديالنا. اول حاجه بيان سور نديكلاري ستركتور ديالنا. دونك نديرو ستراكت اوكي نسميها بيان سور دات لي زاكولاد وما تنساوش تعرفوكم بوان فيرغول ضروري في ستركتور. بيان. دونك بيان سور فيها 3 ممبر اولا 3 شون دو كلهم دو تيب اونتيي. بيان سور عندنا الجور عندنا الموا وعندنا لاني. اوكي بوان فيرغول. دونك 3 شون جور موا اني. بيان سور نقدروا نستعملوا تايب ديف سواء عندنا كنستعملوها هنا اكسترا. درت لكم دو ميثود سواء كنديروا كوم سا تايب ندير لكم بعدا الميثود الاول عاد ندوز هاد الميثود نخليها بحال هكا نكتب هنا تايب ديف اوكي تايب ديف بيان سور كنكتب لو نون ديال هاد ستركتور ديالي افيك لو مو كلي ستراكت. اوكي يعني ستراكت دات ابخي كنبدلها باش ما بغيت باغ اكزومبل تولي نسميها غير دات كوم سا بحال هكا دات صاي يعني غتبدل عوض ما نبقى نكتب هادي غنولي نكتب غير دات. اوكي بيان متفقين. هادي بيان سور نقدر نديرها افون ولا ابخي لا ستركتور ماشي مشكل. هاد تايب دايف ستراكت دات ندير افون ولا ابخي بحال متفقين. اولا الميثود الثاني تو سامبلومون كنديرو هاد تايب دايف بحال هكا ici يكون افو ستراكت اوكي دونك تايب ديف وهنا ici كنكتب بيان سور لو مو اللي بغيت نبدل به هاد ستراكت دات. اوكي يعني باغ اكزومبل دات متفقين. بيان صاي. دونك بيان سور هنا ديكلارينا ستركتور ديالنا قال لك من بعد ديكلاري واحد دو دات دونك دات كوم سا نسميه باغ اكزومبل دي 1 فاغيل دي 2. ابخي نطلب من ليتيزاتور يسيزيلي بيان سور لي زيليمون ديال دي 1 و لي زيليمون ديال دي 2 سيتادير لو جور و الموا و لاني ديال دي 1 لو جور و الموا ديال و لاني ديال دي 1. باغ اكزومبل نقول لي برينت اف اوكي دونك باغ اكزومبل نقول لي ميساج سيزير la date numéro par exemple 1. ok point virgule ندير واحد دو بوين سي وندير واحد اوتو سلاش ان. باغ اكزومبل نقول لي عاوتاني مثلا برينت اف باغ اكزومبل نقول لي جور scanf entre guillemets pourcentage d virgule 1%. bien sûr فين غنخزنها tout simplement غنخزنها في دي 1 دي 1 point quoi point jour. oui ou non. la même manière بالنسبه لي autres champs ولا لي autres membres هنا bien sûr غنقول لي mois bien sûr عندي mois ou bien sûr بقالي l'année là ici année. ok bien donc la même manière غندير bien sûr مع deuxième date. donc saisir numéro 2 ici 2 ici 2 ici. bien donc نكومبيلي نشوف واش عندي شي بروبليم مزيان ما عنديش شي بروبليم. بيان باغ اكزومبل بغيت نافيشي بيان سور هادو نافيشيهم ديريكتومون باش نشوفوا واش داكشي يعني مزيان ولا لا. باغ اكزومبل ici نقول لي مثلا بورسونتاج دي وندير هاد سلاش مثلا نقول لي مثلا في الاول نقول ليه دي 1 ايكال بورسونتاج دي سلاش بورسونتاج دي. اوكي فيرغيل هنا بيان سور غتكون دي 1 بوان جور خلي ماشي مشكل
نعاود ندير لكم دي ان بوحدها. عاد الموا فيرغيل من بعد لاني. هادي بيان سور دي 2. اوكي غير عافاكم ردوا البال في كوبي كولي لا تغلطوا في شي حاجه. اوكي بوان فيرغيل بيان ici دي 1 ici دي 1 دي 1 دي 1. دونك نديرو ليكزيكسيون. باغ اكزومبل قال لك الجور مثلا 5 2 2018 ولا 2028 باغ اكزومبل 13 5 باغ اكزومبل و 2020 باغ اكزومبل. اوكي بيان دونك ما درتش واحد اونتي سلاش ان. وبيان سور لاحظوا معايا مزيان هنا كدا لي 5 نورمالمون بغيت انا باغ اكزومبل 0.5 باغ اكزومبل. دونك شنو غندير؟ تو سامبلومون غندير واحد الحاجه دابا فين بلاصه هنا غندير اونتي سلاش ان ايسي اونتي سلاش ان نديرها واحد جوج مرات. اوكي بيان شنو بغيت نقول لكم هنا ايسي ندير 2 يعني غنريزيرفي جوج ديال البلايص للموا جوج ديال البلايص للجور. اوكي تو سامبلومون نعاود ندير ليكزيكسيون. Par exemple 1, 2, 2020, par exemple 3, 5, 2019, par exemple. Ok, donc mais bien sûr, on affiche les 0, 0 ici. Normalement, on va être 0 ici, donc on va faire donc on dirait comme ça. هنا اللي درتها كتافيشا بالاوكتا جو بونس. دونك معقلتش كيفاش خاصنا نديرو ليها. دونك نجربوا هاد الزيرو اللي قلت لكم هنا. نورمالمون انا كنظن ما غتخدمش مي تقدر تخدم. نعطيوها ما خدماتش دونك غننتقلوا ماشي مشكل حيت في سي بلس 8 كاين واحد لا فونكسيون دونك ما غتخدمش. انا درتها في كلشي دونك ماشي هذا هو الهدف ديالنا. اوكي بيان دونك نقدروا نحيدو هاد دو يسي نحيدوهم. دونك شنو الهدف ديالنا بيان سور في هاد الهدف ديالنا هو ان خصنا تو سامبلومون نديرو اولا نافيشيو لابلي ريسونت. بيان دونك سيتادير غندير واحد التيست ديالي. اول حاجه بيان سور باش نقارن واحد دو دات شنو كنبدا بلي زاني هما الاولين بيان سور من بعد كندوز لي موا من بعد كندوز للجور. هادشي اللي غندير تو سامبلومون الا كان باغ اكزومبل دي 1 سوبيريور ستريكتومون ا دي 2 اني سيتادير في الحاله دي 1 هي اللي خصني نافيشيو يعني تو سامبلومون ديريكتومون نقول لي برانت اف دي 1. اوكي بيان دونك ديريكتومون else c'est-à-dire العكس يعني inférieur ou égal. ولكن inférieur ou égal فيها جوج ديال لي كا سوا inférieur strict سوا ou égal. يعني نبداو ب f الا كان تو سامبلومون inférieur ou égal. الا كان بيان سور inférieur ou égal في هاد الحاله بيان سور خصني نافيشي دوزيام دات. وي ou non si oui non très bien. après else c'est-à-dire بقات لي الكا ديال بيان سور ندير لكم كومونتير ici c'est-à-dire بقات لي بان دي 1 ايكالا دي 2. اوكي هادي هي الكا اللي بقات لي. دونك في هاد الحاله فاش بيان سور لي زاني متساويين غندوز عاوتاني لي موا نفس هاد لي تيست. بديت بيان سور بديت هنا ب اف صا ولكن رد البال عافاكم الكوبي كولي راها ما ساهلش. بيان سور ici غنبدلها بموا ici moi ici moi ici moi. اوكي بيان از هادي اف بيان سور انفير ستراكشن في هاد الحاله بيان سور غادي نافيشي دوزيام دات وي ولا افيشي دوزيام دات else c'est-à-dire في هاد الحاله غيكونوا لي موا حتى هما متساويين وي ولا يعني في هاد الحاله غندوي لك على لي موا متساويين يعني هاد الموا يعني دي 1 موا ايكال دي 2 موا وي ولا
يعني الا كانوا متساويين في هاد الحاله خصني نقارن لي جور. عرفتيني غنقول نفس الشيء اف عاوتاني هادي نكوبي هادي اف تو سامبلومون عاوتاني الا كان بيان سور اف هنا غتكون جور هنا بلاصه ici جور ici جور. كنتمنى الامور تكون واضحه راه شي اكزومبل يعني فاسيل بيان. دونك ici ça وعافاكم غتردوا معايا لي زاكولاد من بعد نشوفوا لي زاكولاد. وفي الحاله بيان سور فيشي هادي else tout simplement c'est-à-dire الا كان بيان سور الكا ديال جور كيساوي جور في هاد الحاله راه دي ان هي دي دو. باغ اكزومبل نقول ليه نافيش لي كوم سا برانت اف دي ان كتساوي دي دو بحال هكا دي ان كتساوي دي دو كيساويو هادو متفقين. هنا بيان سور ندير اللي بغيت مكاينش مشكل باسكو راهم متساويين. اوكي نشوفوا لي زاكولاد بيان سور هنا غيكون وقيلا خاصني اكولاد. اوكي ابخي هنا هاد لاكولاد عندنا هاد لاكولاد هنا بلاتي دوب هذا ابخي عندي هذا ابخي عندي هادي ابخي عندي هاد لاكولاد ابخي عندي هاد لاكولاد يعني خصني نزيد اكولاد ici. دونك ندير الكومبيلي نشوف واش خاصني نزيد شي اكولاد ولا صافي. دونك صايي مزيان. دونك سيزير لا دات نيميرو 1 باغ اكزومبل 1 2 2020. La date numéro 2, par exemple 4, par exemple 13, oui, quel est le mois 13? Non. Donc 11, par exemple 2019. Ok, donc bien sûr D1 qui تساوي هادي D2 هي هادي ولا لابلي ريسونت هي هادي. اوكي هي D1 باسكو بيان سور رحتو معايا 1 2 2020 راها بيان سور كبار. بيان دونك بيان سور هاد الافيشاج هذا اللي كنا درنا في الاول نحيدوه ما كاينلاش نبقاو نافيشيو. نشوفوا الحاله الثانيه نعطيو يعني الثانيه هي اللي كبيره. باغ اكزومبل 2 2 2010 5 12 نو دونك درت 512 هذا ما كاينش شي جور بهاد سميتو. دونك باغ اكزومبل الموا هو 7 2018. دونك بيان سور هذا هو نورمالمون هادي راه غير غلط بغيت نقول لكم هنا 5. اوكي بيان دونك بيان سور هذا هو بليس ولا درتهم باغ اكزومبل 100 ايغو دونك بيان سور في هاد الحاله خصهم يتافيشاو دي ايغال دي 2. باغ اكزومبل 5 5 2020 5 5 2020. دونك في هاد الحاله بيان سور دي ايغال دي 2 صاي. دونك هذا هو البروغرام ديالنا. نعطيكم بعجاله نشوف شحال ديال الوقت دابا. دونك 13 كنت نعطيكم بعجاله واحد الميثود اخر مي صاي غنحبسو هنا. اوكي بيان دونك نتمنى نكون توافقت باش فهمتوا معايا هاد ليكزارسيس. اي بون كوراج.